شايا اه منير يعني عنده الحق غير فيصل يا. قال لك على حسب l'entourage. شو كان يشوف طوالي من. شو كان يشوف طوالي ولا فيصل ولا بوشاوي. حيو ناس طوالي ناس بوشاوي زيد زيد طوالي بوشاوي من ثاني فيصل طوالي بوشاوي سيدي فرج زيد كاع كاع بوسماعيل فوق بينعه يطور كاع خو. واش وليدي هذا وين جي وليدي؟ وليدي شي سانيكو كان هنايا شتو. الله يبارك فيك نور القدري. السلام عليكم. طيب يا خو ال page تاعي ماشي غير انايا les grandes pages كاع اللي عندهم les 1 مليون كاع ما مشيت معاهم les vues هكذا. كاع وصل المشكل قلت لك واش لازم نديرو؟ لازم نعاودو نحلو page جديدة. علاه؟ باش نعاودو نبداو نطلعونا فيها les vues. والله العظيم غير صح. لا صح. او صار les problèmes. Les pages les grandes pages كاع مشي طلعونا les vues كاع. خوتي السلام عليكم مرحبا بكم. بلال الحمراوي حبيبي صباح الخير. اليوم بكرت اليوم مع فيصل اللي ما بكرنا يا خو 70 خرجنا بكري موديل. بس واش درنا؟ باش نبداو نطلعو سلعه بوزريعه ريبه كاع حواتنا. درنا programme. انا وين طلع؟ نطلع بوزريعه فيصل خوك فيصل انا نهبط قبه رويبه. انا اللي كيدير قبه رويبه. شو وليدك البارح؟ انا صهيب. شكون شيتو ها؟ خلوني بالضرب. اللي شارعكم عليها يا خوتي. حقروني. اسكت ها. واش درت انا بعد ما واش درت؟ جا اسكت يا حقروني. دير هكذا. مسكوتشي خاوتي ابن مسكوتشي اختطاف يا. كمل راك رايح حفظ اخويا طاهر. خاوتنا فيصل باش نبداو ندخلوا سلعه الواعره باش ندخلوا سلعه الواعره. زعما كيفاش نبداو ندخلوها؟ le 14 جوان. le 14 السمانه الجاية. le 14 جوان نبداو ندخلوا سلعه الواعره القبيح نبداو نخرجوا فيها ان شاء الله. صباح الخير تهلاو فيا كي نجي ما كاش مشكل. مرحبا بك خويا وعليكم السلام حبيبي ربي يعاون حمودي بارك الله فيك. صباح الخير طيب ان شاء الله. حيهم حمودي حيهم. حيهم صحاب الباك ان شاء الله كاع ما ان شاء الله كاع يجيبوا الباك. ان شاء الله. ان شاء الله كاع يجيبوا الباك ان شاء الله كاع. واش les hommes لاباس صح جاري الله يحفظك les hommes بارك الله فيك. شوف عين واش راح ندير خويا العين ربي يبعدها علينا ان شاء الله. عين كثر الصداقة كثر ادعية كصبت كل ما شاء ودير الصداقة ان شاء الله ما تقيسناش كاع ان شاء الله يا خو صاحبي. عين واعرة يا خو العين واعرة يا خو. العين وشنو تجيك المرض الله يعافينا ما ربي في عامل عندكم les خويا عندكم حانوت الشباب les infos كما صدقني مازال ما شحال عنده les infos كيما نتوما حانوت واحد برك ولا ما لحقوكم حوانت. نقول خاوتنا الحمد لله مبروك علينا درنا ال siège تاعنا في البرج كيفان ال siège تاع اورج اخينا رانا حلينا ان شاء الله في برج الكيفان باب الزوار. البارح كنت تماك البارح كنت معاه حبيبي. البارح اقسم بعد ما الباه والله غنمشي برج كيفان à pied غير كاع جاو عندي. شوف لك واحد في الكروسه يشوف ال live تاعو وتلاقى معايا حبس لي باش نجوز قال لي يا اخي انا صولاني شوف قال لي شوف شحال يشوف والله شوف الفيديو تاعك دور في السلعة في الحال والله العظيم يا قتلني بالضحك يا تماك الغاشي في الترامواي وين نمشي حبسوا فهمني خو ça fait plaisir. الحمد لله خاوتي فضل الله عز وجل ال siège تاعنا راه ان شاء الله في برج الكيفان اورجا اخينا الشركة تاعنا الحمد لله. السمانه الجاية ان شاء الله خوتي نديكم فيديو على الشركة تاعنا اور original chez اخينا اور original chez اخينا الحمد لله يا ربي خوتي رجعناها شركة ان شاء الله. السمانه هذه خوتي نديكم فيديو عالمي ان شاء الله عالمي بالاسم تاعنا ان شاء الله باش خوتنا نبارطاجي الفرحة مع خوتي ونبارطاجي النجاح مع خوتي ثاني اللي يحبوني نبارطاجي النجاح تاعي مع خوتي. هذه حاجة عندي سنين نستنى فيها يا خويا الحمد لله ربي وفقني وين لحقت وان شاء الله مازال نلحق وان شاء الله مازال نحل شركات كبار في الجزائر ان شاء الله. علاش لا يا خو الحمد لله خوتي البارح اللي رجعناها اور original chez اخينا اور original chez اخينا. ال siège تاعنا ان شاء الله خوتي او باب ال siège تاعي باب الزوار برج كيفان. ها سما نديكم فيديو ان شاء الله خوتي سما اللي يحبوا يحط لي CV سما ها ال siège تاعنا تماك البيرو تاعنا رسمي كاع باب الزوار يا خو برج كيفان. مبروك عليك والله ربي يحفظك خويا بايو سامي حبيبي فيصل بايو اسم عليك بايو. سمير كوزا سمير حبيبي، الله يبارك، الله يبارك الله فيك خويا. الحمد لله بح رجعناها خوتي الشركة Air Origin شيخنا، هذا من فضل ربي. ensemble 14. ماش مشكل، تهلا فيك العزيز. قيس السومه ساهل، تقلقش كاع. راح والله كيما الزوز سخانه يا اخي، جانا climatiseur يا اخي. با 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 با. البارح رجعناها، vive JSK، vive MC. هذه الاسم معك بالاسم. والله ان شاء الله باذن الله خويا عبد الكادر، ان شاء الله السمانه الجاية ندير واحد الحفلة صغيره، نديروا tarte صغيره، نجيبوا ضيوف نعرضوهم ونديكم ان شاء الله السمانه الجاية نديكم promotion على الاسم تاع الشركة تاعنا ان شاء الله جديد. ولا غنديكم promotion، نديكم promotion ان شاء الله، نفرح مع خاوتي ان شاء الله. الحمد لله خوتي، الحاجة هذه عندي بزاف انا متمنيها، ونشكر ويا فضل الله ربي سبحانه، نشكر ربي سبحانه على النعمه، ونشكر ربي سبحانه اللي وفقني وقدرت نرجعها شركه. الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي يا اخي، هذا من فضل ربي. الحمد لله يا ربي، هذا من فضل ربي. رانا باذن الله نكبروا غير بالعقل ان شاء الله. راك فاهم خبز ما سما جاي نخبطوهم، راك معروض. ها ان شاء الله. الله راك معروض. طارطه، شوف واحد la tarte في الوعد، اثنين ثلاثة ندير لكم الحفلة ان شاء الله بيناتنا. حفلة اخر سنة. لا بينا. اللي كانوا يديروها بكري. Les Air Max صح، سيكيتيهم les Air Max. عليك شبيك Air Max. هذه دوك ندير لها فيديو هذه. اسمح لي يا اخو، installation على خبطوها، خبطوها installation على. شو Air Max 95 سمكة معاهم. دوك ندير لها فيديو هذه. الحمد لله خوتي، انا نقول جميع انسان خوتي يخدم بالحلال وينجح ربي يوفقه، parce que خوتي انا كاين بزاف الناس هضروا عليا، قالوا اخينا escroc، وقالوا اخينا ما يسالف والو، واخينا خدم عند الناس، وقالوا عليا ما عندي والو. الحمد لله حليت شركة Air Origin شي اخينا باسمي، هذا من فضل ربي. الحمد لله يا ربي. الناس خاو تحكي قاد اخينا escroc، اخينا ما يسالف والو، وقالوا اخينا هضروا عليا، قالوا لحقوا قالوا عليا كيما يقول لك قعدوا لي عام عامين نكولي ما خلاص حكايتي يا اخو. انا هكا خوتي نقول خوتنا، عمرك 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 ما تسمع لكلام الناس، عمرك ما تسمع شو les modèles وليدي، عمرك ما تسمع، عمرك ما تسمع هضره تاع الناس باش تقتل الناس اللي تكرهك، باش تقتلهم بالنجاحات تاعك خويا، ماشي باللسان شتي لسان خويا. والسمانه هذه عندي فيديو عالمي خوتي، السمانه هذه عندي الحفلة ان شاء الله ما بين groupe تاعي على الاسم تاع الشركة تاعنا الجديدة ان شاء الله. وان شاء الله خوتي انا نقول خوتنا ان شاء الله انا نكون مثال لل jeune الجزائري، مثال للشباب الجزائري باللي تقدر تبدا من ال zéro وتقدر تنجح وتقدر دير، مادام ربي خلقك انسان وخلقك باش دار لك عقل تقدر دير. ناس يسوق ناس يدير الانسان يقدر يدير كل شيء يا خو، ناس يسوق البواب، راك فاهم اخو. الاهرامات وبنوهم يا شكون انت تقول يبنيو الاهرامات في هذاك الوقت. ايه في هذاك الوقت بنوهم عيباش، تقدر دير كلش خويا، ما كاش حاجة ما تقدرش ديرها خويا. ربي يفضلك بالعقل خويا، تقدر دير كلش خويا. انا نقول خوتنا عمرك، مرحبا بك حسان، انا نقول عمرك خوتي ما تقول ما نقدرش نجي، وعمرك ما تسمع لكلام الناس، وعمرك ما تخلي الناس تحطمك. انا سيقول الناس خوتي، الناس هضروا عليا وداروا لي تيكي وهضروا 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 وهضروا، بصح انا كاين حاجة، كان عندي واحد النقطة الفوق قاعد غير نلحق لها، كان عندي هدف نكذب عليك يا اخو، خليهم يهضروا. قالوا اخينا escroc، خليهم يهضروا. عليكم السلام. قالوا اخينا ما يسالف والو، باش يسمعوك les hommes لا باس ملاح. قالوا اخينا يخدم عند الناس، يهضروا هضروا واش تحبوا خويا. انا الحمد لله كان عندي نقطة لحقت لها، وان شاء الله عندي بزاف نقاط متتابعة نحق لهم كاع ان شاء الله. الحمد لله خوتي، بفضل الله عز وجل، بفضل ربي سبحانه. البارح رجعناها شركة، رجعتها Air Original شي اخينا Family Shop ان شاء الله. وهاد السمانه خوتي ندير لكم فيديو عالمي ان شاء الله. السمانه هادي خوتي ندير لكم فيديو شباب ان شاء الله على الشركة تاعي ان شاء الله جديدة ان شاء الله خوتي، نعرض فيها خوتنا، نديروا فيها tarte، نعرض ال groupe تاعي ان شاء الله. وال siège تاعي خوتي حليته ان شاء الله في برج، ال siège تاعي راني درته في برج كيفان باب الزوار، هذاك ال centre اللي مقابل ترامواي، هذاك ال centre اللي يبيع حوايج اللي مقابل ترامواي، ما يعرفوا ولاد برج كيفان ما يعرفوه. ال siège تاعي راه quatrième étage ان شاء الله. هاد اليوم تنسيكي البيرو تماك نلابي الحالة اورجيش اخينا، نديكم فيديو تماك ان شاء الله من باب الزواج من ال siège تاعي، عندكم ان شاء الله البيرو ان شاء الله تشوفوا تماك. تما اللي يحب يجي تما عندنا الخدامين يحبوا كنديروا كش عفسه ولا يجوا عندنا تما ان شاء الله في les sièges تاعنا تماك خاوتي. الحمد لله هذا من فضل ربي، هذا من فضل ربي. نخبطكم ب live عالمي ان شاء الله نهار اثنين ثلاثة، فيديو تاع طارطه شابه، نعرضوا groupe تاع اورجيش اخينا ونخبطوكم خوتي. هاوليك خونا جيت انستغرام، هاوليك انا نقول خوتي، انا نقول خوتي اللي عندكم حوانت، ما عندكش page فيسبوك انستا تيك توك، ما كان تحت تشقي روحك خويا. هاوليك خونا جام انستغرام جاي يشري. انا نقول خوتنا الخدمة راهي خوتي، الخدمة راهي ناقصه، الخدمة راهي حابسه خوتي الحمد لله. انا الخدمة راهي ناقصه، وزيد خوتي ما عنديش مواقع التواصل الاجتماعي، كان لا تخدم حوايج خوتي، لازم ندير كلش خويا. يعني على بالي خوتي الرزاق هو الله عز وجل. وهاوليك انستغرام سبه خونا جا انستغرام يشري حبه ها. لازم دير هكذا خوتي باش تنجح، لازم دير هكذا خو. الله المستعان بالتوفيق. زيد كان شركة عمرها، والله يا خويا سيدي علي الشركة عمرها ما تكون تقولي. والله يا سيدي علي صدقني يا سيدي علي غير من بكري حبيت، من بكري متمني باش نكبر، والحمد لله ربي سبحانه وفقني وانا رجعتها شركه، وان شاء الله باذن الله مازال نولي ننافس تكون باذن الله. اخويا العزيز نولي ننافس الشركات الكبار في الجزائر باذن الله ان شاء الله، وان شاء الله نكبر. وانا حاب خوتي، انا عندي طموح، راني حاب ان شاء الله نولي n'importer، اني حاب خوتي، اني حاب ان شاء الله نولي n'importer الاسم تاعي ان شاء الله باذن الله. مع الوقت خوتي ان شاء الله نولي نجيب لكم اسم تاعي original شي اخينا، نخدم لكم سراول على اسمي، نخدم لكم سروال طيب، ونخدم لكم سراول تاوعي هكذا marque على اسمي، انا ندخلها ان شاء الله الجزائر، انا ن proposer ها للناس ان شاء الله. هذيك السروال طوي، السروال اخينا تيكي original طيب، بارك الله فيك. هذه هي ان شاء الله، لازم تكبر، هذه لازم تكبر، هذه هي، ما تقعدش صغير خويا، ما تقعدش، لازم تكبر خويا تكبر. الحمد لله الحمد لله، هذا من فضل ربي. خوتي ماكش حابب، والله كنت حابب نسطرها باش نديكم حفله، دوكا طاحت هضره خوتي على هما كانوا يسمعوا بها تاع شركه. الحمد لله هذا من فضل ربي، رجعنا حنا نديرو هذا 14 كبرنا كيف على بالنا واش كاين. الحمد لله على كل حال. سيدي علي الحمد لله خويا، سيدي علي حبيبي، يا سيدي علي حبيبي، سيدي علي يا خو، سيدي علي هذا تاعنا، سيدي علي هذا تاعنا، سيدي علي هو سيدي علي ليش هو سيدي علي، والله ما عقلتك يا اخو سيدي علي، انا قلت له سيدي علي تجيب الباك على بالو واش كاين سيدي علي، والله ما ندور عليك، عندي كلمة 55 هاكا وهاكا سيدي علي ان شاء الله. سيدي علي ان شاء الله تجيب لنا الباك نزيدو نفرحوا كاع ان شاء الله خو. زيد طيح فرحه سوا سوا، سيدي علي يجيب الباك، واخيرا احنا رجعنا ربحنا رجعنا نربحوا لها، بارك الله فيك والله ان شاء الله. الحمد لله الحمد لله. وعندي خوتي مازال عندي هضره، مازال عندي هضره بزاف، هذو كان الناس مازال عندكم هضره على هاد الناس يتحطم من الناس، وناس اللي تهضر واللي قالوا عليا اخينا قعد له عام عامين يكولي، على بالكم كاع شكون كنتو تهضروا عليا. الحمد لله دوك على يومي على 3 ايام يا خو، شحال نكونوا كاز، شحال نكونوا كاز شحال نهار الاربعاء ان شاء الله عندي live عالمي وعندي طارطه خوتي، وعندنا l'équipe تاع اوريجين اخي نعرضوهم على الاسم تاعنا تاع شركة اوريجين شغالين على الاسم تاعنا اوريجين شي اخينا، نعرضوا كاع الطاقم الفني. والناس اللي كانت تقول اخينا كولا واخينا قعد عامين يكولي وعام يغلق كذا، الحمد لله رجعتها شركة اخويا العزيز. باش نقول خاوتنا عمرك ما تخلي الناس تحطمك، الحمد لله يا ربي رجعتها شركة وراني غير نكبر ان شاء الله خويا، رجعتها شركة original شي اخينا، وباذن الله مزيد من النجاحات خويا. الحمد لله هذا من فضل ربي، هذا من فضل الله عز وجل، انا ما كان ربي سبحانه. حمودي ربي يسالك ان شاء الله يا زيزو، بارك الله فيك. والله غير الحمد لله، والله غير الحلم تاعي والله غير تحقق يا اخو، الحاجة اللي حابب نديرها والله غير لحقت لها الحمد لله، وان شاء الله دوك مازال نلحق فيس بزاف ان شاء الله خويا. فيصل راك معروض فيصل؟ لا واش عندنا نهار علي فيصل؟ واش عندنا؟ قول لهم واش عندنا فيصل، فيصل قول لهم واش عندنا فيصل، قول لهم واش عندنا فيصل، قول لهم واش عندنا فيصل، لا قول لهم واش عندنا وشنو؟ شركة original شي اخينا original شي اخينا، صح فيصل الله يبارك فيصل. فيصل نهار الاربعاء ان شاء الله، فيصل نهار الاربعاء حفلة الطاقم الفني كاع تاعنا ان شاء الله، نفرحها بالاسم تاعنا بالكادر خويا، بالاسم تاعنا ان شاء الله بالتسميه، هذا من فضل ربي الحمد لله يا ربي يا اخو، الحمد لله يا ربي الحمد لله يا هذا من فضل ربي، انا ما كان والو. وشو les modèles دخلنا تيكو برافسو خاوتي، السلعة ديال تاع دويره اللي في 5 حوانتنا premier modèle خوتي. راني مزروب وراني رايح، تهلا شغل الله يهني، الله يحفظك عباس بيبي، الله يحفظك السلام خويا حمود ابراهيم، جميع انسان فرح لي خويا والله ربي يحفظه العقوبة عليه ان شاء الله يا اخو. الحمد لله بدينا بحانوت بزوج، حنا نكبر حنا نكبر الحمد لله، هذا من فضل ربي خويا، فضل الله فضل الله، انا ما كان والو خوتي ربي سبحانه خو. ماشي ما نخافش العين، هذا حق خويا امين، هذا حق رجعت امين، هذا حق ماشي كيسون نخاف العين. واش حدير يا خو، انا حاجة جو حق هضرتها يا خويا. ها ما بداو يبعثوا لي، ها اقرا خويا، ها رحت تقرا، روح ها بعد ما تقرا رحت تقرا عليك en direct. ها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، هذا بعثوا لي في ال Gmail، مبروك عليكم الشركة وان شاء الله ما اكثر. طلع بصبعك ان شاء الله، طلع بصبعك شوية ان شاء الله، طلع دقيقة ان شاء الله لكم بدغ محاسب كاش ما يخصكم، رب بارك الله فيك خويا ان شاء الله. خويا العزيز خويا الياس، هاوليك الياس بالخير، بارك الله فيك. لحقنا دوكا message على المباشر في الجيميل خويا، ربي يفتح عليك خويا، بارك الله فيك خويا، يعطيك الصحة العزيز، بارك الله فيك خويا. ان شاء الله، الله ان شاء الله خو. ربي يكبر في ربي ان شاء الله، الله ربي يثبتنا وربي يهدينا كلش. صوفا عايش في لندن وعارف كلش. حبيبي انت عايش في لندن خويا، احنا في الجزائر عايشين خير منكم خويا العزيز. تحلي زعما خشين عايش في لندن كدا كل، حنا في الجزائر خويا عايشين خير منكم خويا، ناكلوا خير منكم، نلبسوا خير منكم، نحوسوا خير منكم، نسوقوا matériel في لندن تمنى باش تسوقوا، الحمد لله يا ربي. انتم الجزائر هذه والجزائر ان شاء الله في الجزائر بلادنا غير نتحسنوا غير الافضل ان شاء الله. parce que دوكا نديروا واحد العقلية دوكا عايش في l'Europe، جا عايشين، حنا رانا عايشين فيه، حنا عايشين la belle vie في الجزائر خويا. ديك les gens كاع حطاهم ساقه كاع تلبس بيا الماركة خو، إيه. دير في بالهم زعما عايش في لندن، زعما عايش في الجنه، واش بيك عايش في واش راك تحرج الروبوكو في بلاد الناس يا خو، راك تغسل في الماعن الا من رحم ربي، راك تسوفري يا خو. اجي طيح خشين في الجزائر اخو، ما تحش علينا خشي، حنا انا نحوسو تبياش الماركة خمسة غير حطه ناكلو bien les Algériens كاع، حنا كاع ما شاء الله الحمد لله خويا، بلادنا غير تسقم ان شاء الله خو، ومازال تسقم ان شاء الله الحمد لله، عايشين في الجنة خويا. اخو عايش مع دارك، تسمع اذان، تصلي، تجي العيد نذبحوا، بارك الله فيك خو، الحمد لله خو. زعما في لندن، زعما انت في لندن زعما مخلوعين باوروبا، زعما اوروبا زعما الانجليز، والله غير عايشين خير منكم في الجزائر، والله غير عايشين خير منهم، والله نحلف لك. يتمنى ما تقاعش، انا في نعمه في الجزائر، واش بيك خو، نعمه الهنا، البحر، الناس، رانا في نعمه، ربي يحفظنا بلادنا. واش بيك طايحين زعما genre في l'Europe، زعما جو حنا يشوفونا genre عايشين la belle vie خويا، عايشين la belle vie حنا في الجزائر. فيه تهلاش خويا، لا تتلاقى بال live تاع عبد الغني، غير لا تتلاقى بال live تاعي، غير لامبورغيني، غير خشي ال matériel، عايشين la belle vie في الجزائر. بيك خويا بغيت نتايا، والله غير عايشين la belle vie في بلادنا. واش بيك خويا؟ هاوليك خويا، ها وريلو السمكه، ها ليك training original المسخر حطها، هاني ديت عليها هذه هايلة. واش رايك هذه؟ ديت عليها هذه قوه، هذه حبه واعرة. ها بصح غير كاع حطها، اش بيه خليك لندن صاحني معاك لندن باك تشوف لندن باك تشوف les couleurs، صاحني معاه بصح عايشين خير من حنا في الجزائر. اسمح لي يا خو، شوف شوف سطاد اخو، شوف كراكاش مولود يا الحفلة. يضحك يا بلادكم ما كرافي، بلاد الكفار يا اخو، خليها بارك الله فيك. فرحان بلندن، فرحان بلندن، ما تقدرش même pas تمشي مع وليدك à pied، ما تقدرش تمشي مع مرتك à pied، ما تقدرش تطلع في ترامواي مع مرتك في لندن، ما تقدرش تطلع مع وليدك. بلاد الكفر يا خو، تعيش ضعيف ربي سبحانه، تعيش ضعيف خويا، ربي سبحانه قالك تعيش ضعيف خويا، تعيش ضعيف يا خو، تعيش صح، تعيش ضعيف. تضرب مرتك يدخلوك للحبس، تضرب وليدك ينحيوهولك، ماشي تعيش ضعيف، ماشي تعيش ضعيف، راك عايش ضعيف يا خو، ساكت، تقعد غير ساكت يا خو. بنتك صغيرة شو دير واش تحب، تخرج بنتك تخرج 12 تاع تخرج من الدار، تقعد ساكت خويا، تضربها مهبول انت يا واش بيه، تعيش ضعيف خويا، تعيش مربع يدك خويا. انا اش كاع بلوندون تاعك خويا، اهو في فوال ديال تغلطي يضربوك يزرقوك بالتيو كدا. زين سلو كومبا يدخل اليوم ان شاء الله، عندي واحد السروال حبيبي، دخل واحد السروال سو ستار كومبا اليوم، غدوه ان شاء الله ندخله، عندي سروال عالمي خسارة يا خو، شباب بزاف، اليوم يدخل ان شاء الله. فوق اسمه هذا يا خو، انا ما نخدمش طويل، انا نجي كيما élastique، يعني نخدم غير الاستيكي، انا سروال ماشي الاستيكي ما نخدموش يا خو، جيت فوق الكعب ما نخدموش انا، شوفها ما نخدموش كاع سروال يجي ما نخدموش كاع، والله غير عايش، والله غير عايش خير منهم يا اخو، والله غير عايش 1000 مرة خير منك، ما تحلفش ماشي عايش خير مني، عايش خير مني في بلاد الكفر خويا العزيز. اش بيك العزيز عايش في بلاد الكفر عايش خير مني؟ لا لا. كيف صورتني يقول كان الذين توفى ملائكته اصبر شو يقول لك؟ قالوا فيما كنتم مستضعفين. كاين سورة النساء قالوا فيما كنتم، قالوا كنا مستضعفين، قالوا الم تكن ارض الله واسعة. والله راح ما نحرفش الايه هذيك يا اخو. راك عايش ضعيف خويا، ماشي عايش خير مني خويا، فاش عايش خير مني خويا، فاش عايش خير مني خويا، خويا فاش عايش الساعتي، فاش عايش، والله احلف ربي فاش عايش خير مني، فاش عايش خير مني خويا، انا عايش خير منك، نسمع الاذان، نصلي في الجامع اخو، والديا قدامي، العيد الكبير عيد مع والديا، الشعب الجزائري كاع خاوه اخو، ما عندناش اخو، ما عندناش اسمه تبرش تاعكم اللي كاين في l'Europe، فاش عايش خير مني يا اخو، فاش عايش خير مني يا اخو، ناكل bien، نلبس bien، matériel غلخشين كاين في بلادنا اخو، نحب نحوس خويا نوض جياس ونقلع، راني في تيبازا، راني بلايص شابين زيد واش اخو. ماشي والله ما عايش خير مني العزيز، والله ما هذيك غلط العزيز، والله ما عايش خير مني العزيز، والله ما كاعيش خير منا الحمد لله. ماشي غير انايا شاب جزائري كاع عايش خير منك خويا. خو تخرج مع وليدك خويا، تشوف الشراب تما خو، تشوف نساء، تشوف عفايس بزاف، بلا ما ندخل عباك شنو نقول لك خويا. تطلع في الطرامواي عباك واش تشوف، تطلع في ال train عباك واش تشوف، وانت تكون مع مرتك وتكون مع وليدك خويا. ما تقولش انا عايش خير منك خويا العزيز. تعيش بالك تعيش، بصح قلبك تعيش بقلبك ميت. هذه يعني معاك خو، تعيش خير مني بصح يكون قلبك ميت يا اخو. بصح الا قلبك حار يا اخو، والله ما كيعيش خير مني يا العزيز اخو. نحكي بصراحة واقعي، ما تزعلش مني خويا العزيز. انا نحكي معاك sérieux، niveau هابط اضرب. انا نقول لك صح كاع شكون، بس انا نقول لك صح خويا، خويا سعيد، نحكي واقع خويا. دوك انت معنا خوتي يسمعوا فينا، دوك انت خويا est-ce que تقدر تطلع مع مرتك في ترامواي في الانجليز؟ est-ce que تقدر تخرج مع مرتك في الليل ولا في النهار؟ تقدرش خويا العزيز. دوك انا في الجزائر نخرج مع مرتي، نتحدى كل نمشي مع مرتي في كروسه راكبه قدامي، نتحدى barrage راه بوليسي يحبسني. صدقني غير بوليسيه غير يقادوك راسك يحبس. خويا تكون مرتك بالسيطر، مرتك محترمه معك في كروسه، والله غير les gendarmes غير كاع يحشموا منك خو. نتحدى تمشي مع مرتك في الجزائر، تكون مع مرتك مستورة، est-ce que les gens تمشي les gens est-ce que نقول ما يجبدوش روحتهم les gens اخو، est-ce que يسبوا قدامك. نتحدى في الجزائر يديروها، ما يديروهاش اخو. وين تمشي كاع يقادروك، وين تمشي à pied يقادروك، تكون مرتك لابسه لبس محترم وطفله على بالي. نتحدى في الجزائر واحد يتبلك واحد يهضر عيانه ولا، نتحدى في الجزائر خويا، نتحدى اخو، ما كاش اخو. باش حنا بلاد مسلم اخو، مسلمين اخو. في l'Europe وشنو تمشي مع ما تقدرش تمشي خويا، غير لا ما تقدرش تمشي يا خو، ما تقدرش تمشي خويا العزيز، ما تقدرش تمشي خويا كعباك، ما تقدرش تمشي كعباك واش كاين بلا ما نذكر لك. منا بلا ما نذكر كعباك واش كاين خويا، بلا ما كاع واش كاين واش حبيبي. يعرفك حمودي. منك جو. طيب هذا اللي قال لك عايش كاين جو كفار تبيع ملابس، انا نبيع ربي وكان جو كفار نبيع ملابس تاعهم. هذا ماشي لابس تاع كفار، هذا نبيع تريكوات. انا واش راني نبيع حاجة فيها la croix، ما نلبس تاع كفار، انا نبيع les baskets. نقول لك حاجة والله انا درت وقت لك كويس باش نجاوبك ساعات. الكافر ربي سخروا للمسلم خويا، هو خدم كروسه، معليش هو خدم كروسه باش نجي انا نسوقها خويا. هو الماني خدم لي BM GS باش يجي اخينا يسوقو يا خو. خدم لي واش خدم لي الماني الروج من بلاد الروج، من بلاد الروج. الانجليز هذا كاع في الانجليز، الرونش الانجليزي يا اخي خدموا لي انجليزي باش اخينا يقلش بها، باش المسلم يتقلش بها. ربي يسخرهم منا خويا خو، خدموا طيارة باش حنا نسوقوها خو، ربي يسخرهم منا، يعطيهم صحة يا خو. Les hommes يا بارك الله فيكم. les hommes يا خو. صافي باش تقول لك عايش خير منا في الجزائر، مش كاع تعاود عايش خير منا، باك تقول لي تماك بلاد شوية بالك شوية هكا les couleurs شوية كذا، بصراحة ما عايش خير منا خويا، هادي نساها كاع خويا العزيز. تما كلشي عايش تما عايشك تهمبل العزيز يا خو، ما باش واش كاين يا خويا. النهار ما تشوفوش كاع في الانجليز اخو، ما تعرفش est-ce que النهار ولا الليل، مقوت تهمبل يا خو. دخل بدا تغسل في الماء حتى 12 4 اخو، 24 ساعة تخدم اخو، ترقد 8 ساعات عاود غير تغسل اخ اخو. واش عايش خير مني خويا؟ يا عايشين خير منا اخويا، والله ما عايشين خير منك خالص حبيبي، اسمح لي يا اخو. ليك شوف صداقه من طيبون ليك، قولوا مهبول انت، قولوا تفهموا، قولوا قال لك عايش خير من قولوا انا عايش. اسمع، الجزائر مليحة، الجزائر مليحة، قولها له، الجزائر مليحة ولا عيانه؟ مليحة بزاف ولا شوية؟ بزاف. قولوا شوية الجزائر، قولوا شوية هكا، قولوا شوية الجزائر، الجزائر واش فيها هكا؟ قولوا شوية الجزائر واش فيها؟ عاوتاني هادي عاود واش فيها؟ وعاود واش فيها؟ حمودي ثاني عنده درهم. قولوا قول واش فيها الجزائر، واش فيها الجزائر، واش فيها الجزائر، واش فيها الجزائر؟ وعاود عنده درهم. اكتبها، قال فيها دراهم زي خويا، خلونا في الانجليز، خلونا في الانجليز ولا انت قال لك الانجليز شحال نعطي لك؟ هو الانجليز مليح، اسمح لي، هو الانجليز خير من الجزائر، هذيك غلط. شحال نعطي لك؟ شكون مليحة؟ شكون شابه لك؟ 200,000 ولا 100,000؟ يا عرف هذا حمودي. هاولي خويا الله يبارك، وري كاع les modèles محمد، خرج كاع les modèles محمد. يا باتبان باتبان. ما يقدرناش يا اخي ما بلاد نتايا. انا فاش نحير ثاني خويا ماسي، فاش نحير ماسي فاش منا كاع ماسي فاش نحير انا خويا ماسي، فاش نحير انا خويا ماسي اللي يطلع l'Europe ويبدا يسف في بلادو. انا دي فاش قلبي نتنشع يا اخو، يطلع لاوروبا اللي يطلع حراقه مساكن، كي يطلع حراقه اللي ما يلقى والو. انا فاش ديق لي خويا محمد، ماشي كي يطلعوا ولا انا غيدوني هذيك، انا غير يطلع l'Europe يولي يسف في بلادو يا اخو، على يبدا يحكي في الكوار، يبدا يحكي الكوار على بلادو يا اخو، يقول لهم حنا عندي كدا، حنا بلادنا كدا. علاش خويا؟ عيب، بلادك فيها les défauts، استرهم بينك وبين روحك اخو. انا دي فاش ديق لي يا اخو، بارك les hommes بصحتك خويا، ليك مساغر كاع حطها خويا، لا كاع تنافيكي خويا، ربي يحفظك. فاش غير كيطلع l'Europe، كيبدا يطلع l'Europe يبدا يسف في بلادو. ال passeport. يطلع، انا فاش غادي كيطلع يبدا يسف في بلادو، فاش غادي يطلع يبدا يسف في بلادو في l'Europe، يبدا يسف في بلادو خويا. هادي فاش ديق لي يا اخي، يبدا يسف في بلادو، يبدا يعاير بلادو كشاكو عايشين. وحده وحده. ورات واحد السيد يهضر في ال poste. واش يقول لهم؟ هو algérien. قال لهم انا كي نروح لفرنسا نعيش كيما يعيشوا، قال لهم نشرب الشراب، ناكل حلو. ماشي كاع بصح كاين. ما وكاين. عندوش ما عندوش. شو بدمان عندك واحد القاعده ديرها مليح في راسك. جميع انسان يطلع الغربه، يطلع بلاد الكفر كما نقول، يطلع l'Europe ولا وتلقاه يسف في بلادو، اعرف بلادك الانسان كان عنده بابا ماشي ديوت ديوت الذي يذر خبز في اهله كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. شوف بعد ما عرف عليك الانسان، انا واش نعرف الانسان يطلع بلادو يسب بلادو في l'Europe، عرف باللي الحاجه الاولى اما باباه كان حركي اما جدو كان حركي، تلقى الدم تاع الحركه يمشي لهم في دمهم. شوف عندك احنا الشعب الجزائري نقول لك 80% كاع عائله ثوريه. حنا ما كاش algérien ما عندوش مجاهد حسابه كذلك في دارو. حنا نتحدى في الدار ما تلقاش كادر تاع جدك، تاع عمك، تاع خو باباك، تاع حنا كاع في البلاد كاع عندكم قبور تاع الشهداء حسابهم كذلك، كاع في تاع الجزائريه، كاع famille جزائريه 80%، كاع نقولوا 90% كاع عائله ثوريه، كاع عندنا شهداء في العائله تاعنا. ما عندكش جدك، عندك عمك، عندك عم باباك، عندك، فهمتني خو كاع. والانسان اللي تلقاه هو تلقاهم كاع يديهم نيف على بلادهم، يحبوا بلادنا، نغيروا عليها، غدوه غدوه كش كاع نوقفوا، فهمتني خو. اللي تلقاه يسب بلادو عرف باللي جدو كان حركي، تلقاه الدم héréditaire يا خو، دمهم هكذا يا خو. الحركه يطلع l'Europe يسب في بلادو خويا، parce que واحد الانسان اللي عنده فهمتو، اللي عنده جدو جوز استعمار وجوز كذا، كيطلع l'Europe والله ما يسب بلادو خويا، ما يطيحش قيمه تاع بلادو عند الناس، عند الكفر يطلع يطيح قيمه، فهمتني خو؟ فهمت، فاهم خو؟ الانسان يا راجل وزنده وتلقى جدود وشهداء حسن كذلك، تلقاه يغير وتلقاه حار وتلقاه زنده وتلقاه يغير على بلاده. واللي تلقاه جدو حركي، بابا حركي، ويما كان طيب المطلوع الاستعمار، فهمتني خو؟ تلقاه سما normal قلبه بارد، فاهم خو؟ هذا جداد ما كانش طيب المطلوع المجاهدين حسابهم كذلك، فهمتني خو؟ الشهداء، فهمتني خو؟ تسمى تلقاه يكبر بواحد هكذا باك تكبر هكذا، تورثها الحاجه هذه، هذه هي، c'est pas الله غالب، هذا من فضل ربي. وان شاء الله toujours ربي سبحانه يخلينا غير على بلادنا، toujours ربي سبحانه يخلينا كما يقول لك نحبوا بلادنا من قلبنا يا اخو. حنا زين نحبوها parce que يا اخو ضحى علينا جدودنا يا اخو. غلط، نهار الاستقلال كانوا 20000، 20000 حركي، قال لك نهار الاستقلال كانوا 20000، بالك الحركه هذوما، دوك الحركه هذوما يتزوجوا، يجيبوا ولاد، يجيبوا ولاد اخو. هو ما يبانوش باللي جدو حركي، هو كان يضرب يحوس صح يلقى جدو حركي، مادام يسف بلادو تلقى جدو حركي اخو. انا عرف انا هكا اخويا، والله اعلم يا اخو. معلومه ولا معلومه شابه. والله غير partout طيبون، والله غير ربي يهدينا وربي يثبتنا وربي يحفظ لنا بلادنا وربي يحفظ لنا بلادنا، الشعب تاعنا، ويحفظ لنا الرئيس تاعنا، يحفظ لنا تبون حفظه الله ورعاه. ها عمي تبون يقولوا له. وربي والله ربي يحفظ لنا بلادنا وزين ان شاء الله. حنا رانا غير نتسقموا ان شاء الله ومزيد من التطور ان شاء الله اخوان في بلادنا. انا الصراحه انا غير نسقم ان شاء الله، ان شاء الله تسقم بلادنا ان شاء الله. رانا عايشين في نعمه، تسقمنا بلادنا ان شاء الله، ربي يحفظنا بلادنا ان شاء الله. شوفوا les modes خوتي، تيكو سومه شابه، دخل اليوم، دخلوا في انستغرام تعرفوا السومه. خوتي مازال عندي سلاس، ما تدخل سلعه بقوه. نحبكم كاع في الله، نحبكم كاع في الله. مرحبا بكم في خمسة محلاتنا، محل في شركة. الحمد لله خاوتي، رجعناها شركة Air Original. اخينا نهار ثلاثة، نهار الاربعاء راح نخبطكم فيديو خوتي عالمي. عندنا siège انا برج كيفان، درنا باب الزوار كيما مقابل باب الزوار تراموالي، مقابل كاين centre commercial، مقابل تراموالي تاع برج كيفان، كيما الجامع تما ما يعرفها بلاصة بك بلاصة ما نعرفها مليح انا تما. ان شاء الله تهبطوا تما ان شاء الله، ان شاء الله. تسينيو les contrats، تهبطوا كاع تما ان شاء الله. سينيو لك. تهبطوا كاع تما، ترى ماشي بعيد. اسمع، ترامواي يحطك ترامواي قدام هذيك centre commercial هذا. طلع في ترامواي عنده، هي ترامواي خير كروسه circulation تحصل يا اخو. نحبكم كاع في الله خوتي، مرحبا بكم في خمسة مع سعيد. سعيد اللي قصر مع خويا سعيد، تروح الحركة تاع الجزائر. حمودي، خمسة محلات. خويا سعيد، راني نقصر مع خويا، الا غلطت معك اسمح لنا، والله انا نقصر. بس خويا سعيد نقول لك حاجة ما نكوبي live، كاش ما يخصك خويا يعني في الجزائر مرحبا بك، ابعتي في ال privé، والله ماشي هضره في ال live بكا. وخو اللي غلطنا معك اسمح لنا. نقول لك حاجة خويا سعيد، صح في الانجليز والله ماكو عايشين خير منا. قول لي باك لي، بصح في الجزائر خويا رانا عايشين خويا، والله غير ما شاء الله خويا، عايشين في بلادنا معززين مكرمين، ما راناش عايشين ضعاف يا اخو، الحمد لله اخو. باش تعيط على ماتك تدخل الحبس يا اخو، ولا تضرب بنتك ينحيوها لك، فهمتني اخو؟ تعيش ضعيف، نحكي واقع خويا سعيد، تستعرف خويا، تستعرف هذا شو، هذه حقيقة مرة كما يقول لك خويا اخو، حقيقة مرة اخو، حقيقة مرة خويا، تضرب مرتك ينحي تشارعك خويا. وتشوف كامل انواع الرداله تما. بارك الله فيك، تضرب وليدك خويا ولا وليدك راح يقرا عينه منفخه يتخلص عليك بالسقله خويا. يا خو فيف كيما ربونا والدينا خويا، كذا والدينا حلا بكري والدينا عذبونا اكثر من الاستعبار وقعدنا معاهم، اسمع وكبرنا، اسمع وكبرنا نخافوهم ونقدروهم وقعدنا معاهم. بارك الله فيك اخو. CUDCT كاع حنا والدينا عذبونا بكاع انواع العذاب يا اخو. ما كاش انا هضرب هذه دراري، ما ضرب هذه، ضرب هذه ضربني بطاس راه باش فيها هذه، راه ما ننساها. قدك بصح حنا جوزنا كانت حلوة، ضرب تاع والدينا كان حلو يا اخو. شوف ما كاش Algérien ما تضرب والديه، حنا كاع دينا الضرب، ما كاش يا اخو شكون Algérien جوزها. كبرنا رجال، كبرنا نحشمو، كبرنا نقادروا، فهمتني يا خو. في الانجليز ضربوا وليدك، في الانجليز ضربوا وليدك بال tuyau، والله هذيك قضية يا خويا، اروع والله هذيك بال tuyau. حنا كبرنا اخو بال tuyau، ب l'électricité، بالكار. في الانجليز ضربوا وليدك هكذا اخو، والله تبكي كي الطفلة باش، والله يزموا داك في الالمان، شوف الفيديو، يزموا دارك ينحيوه لك خو، تبكي كي الطفلة في فرنسا، تبكي كي الطفلة. ربي قال تعيش ضعيف يا خو، تعيش ضعيف خويا، ربي مذكورة في القران يا خو، تعيش ضعيف خويا. على هذاك النبي عليه الصلاة والسلام خويا، شكون النبي صلى الله عليه وسلم؟ ما يقدرش النبي صلى الله عليه وسلم ما ضربش، ولا النبي صلى الله عليه وسلم احسن البشر، النبي صلى الله عليه وسلم قدوة. حنا كبرنا هكا، حنا ماشي عندك حنا والدينا، شكون عندك حنا بابا تقول له النبي صلى الله عليه وسلم. حنا بكري كان بكري في الجزائر شو قال يعرف بكري، حنا بكري في الجزائر كان دين ناقش شوية صح، كانوا مشايخ ارسنال، كانوا مشايخ سلفية بصح بكري. لا ماشي فاهمني، بصح بكري حنا والدينا كانوا ناقصين شوية دين كذا، فاهم خو، كانوا بالنية. حنا بكري والدينا كانوا يا خو نحكيو صراحة، حنا الشعب الجزائري بكري حنا كنا ناقصين شوية، يعني كانوا دوك تاعنا ولاو يعرفوا المنهج، ولا يعرفوا المنهج، الناس ولا تعرف تعلمت، تحكي في 80 في 87 في 90 شكون كان يعرف يرحم يمك، حاجة قليله فاهم خو. في 2000 شكون 2001 2000 قليل، ما كاش Algérien ما تضربش مع عند والديه، ما كاش ماشي، ما كاش Algérien ما تضربش مع عند والديه، ما كاش يا ونحكي واقع يا خو. ما كاش جزيري ما ضربوش، ما كاش هو جزيري ما تقراش مليح تضربك يماك خو، تزرقك خويا، زعما تجي الاخر تزركي. انا شفنا في les bulletins عندي واحد الضرب يا خو، شو انا كي يكرهوا كاع باتمان ذاك نهار الخميس يا خو. اما كانوا بابا ربي يحفظه، بابا بكري بابا كان قبيح معنا بزاف. انا بابا الى يومنا هذا صح نقصر معاه وكذا، بصح بابا خويا مازال عنده هبه تاعو، والله غير هكا بابا اخي بابا هكا، والله غير مازال نخافو يا خو، زعما جو عرفت يشوف فيا ولا غير نبرك نسكت direct خو، فهمتني خو، مازال عنده هبه يا خو، صح يقصر غير يتقلق خويا ما كاش اللي يهضر خو. شو بابا الحكاية بعد ما كنا صغار، بعد ما كي كنا نقراو، انا بابا انا قرايه بصح شوية بالخميس les bulletins، بابا كان يدي فينا واحد فينا، حنا ثلاث خاوه الله يبارك، يدي فينا واحد، ولكن يدي فينا وما يخدمش مليح تخلص عليك مارجوري هذيك يا نحكي صح نهار les bulletins يا خو. الشعب الجزائري شكون نكرهو؟ هاني بيت تاع الخميس هذاك اخو. والله غير صح، الله كبرنا الحمد لله، كبرنا رجال ووالدينا رباونا، وكبرنا نخافوا، كبرنا نقادروا، كبرنا نحشموا صغير نحشموا، الحمد لله هذا من فضل ربي وربي يهدينا. وثاني كما يقول لك الانسان، كما يقول لك الانسان هذه ثاني بدمان. كاين ثاني خوتنا ثاني يقول لك الانسان اللي كما يقول لك الانسان اللي ما يخرج كما يقول لك ولادي يكونوا ما شاء الله. كان بصح واحد ماشي قالوا شي، قالوا انا وليدي سما وليدي يخرجوا ماشي صح، هذا جرو يتحاسب عليه. خاوتي كاين انسان خوتي يربي وليده ويسعى عليه باش يخرج له صالح، وليدو خوتي يتبلى به، وليدو يتبلى به، وليدو يخرج له ماشي صالح، وليدو يخرج له ماشي صالح، كما يقول لك ماشي هو يتحاسب عليه. ودوك هو يدير possible تاع باش وليدو يخرج له صالح، وكان يا ربي يبتليه بالوليد، وليدو يخرج له خارج طريق. تبون خويا العزيز رافيق، انا مهضره تاع المهم خوتي عاود دخلنا خونا في ال politique هدايا. نحبكم كاع في الله خوتي، مرحبا بكم في 5 محلات اوريجين شيخنا خوتي. الموت عليكم، السلام عليكم.